عمو، شفت تسوي؟ شنو؟ لازم تتحاسب، لازم تتحاسب. نرجع ونتحاسب. عفو عفو عفو. لا اسوي جدار. اي واذا قلت لابوك هو مشقوق وشقاش على لا والله. تعال تعال. شنو؟ لا لا. شاشعنن. والله والله. والله تعال، طلع طلع اطلع طلع طلع طلع، خلينا نشوف ايش فيه. طلع بس، تعال خلينا نشوف ايش فيك والله. والله شقه شقه. هو تعال دخل يعني. شو ماشي يقول لي عمو بطل. شنو عمو، ايش فيك؟ يقول لك بطلونك مشقوق، مشقوق شنو؟ بالله؟ لا لا، البتار. بالله بالله. لا. لا احمد. بالله بالله. تعال والله تعال، شنو؟ خرب عني. مشقوق بطلونك. لا والله حميد. لا لا، سجاد عالم. القاعة والعرس. لا تصور. ها؟ ساعة بالشهر. ايه شنو خلال شق البطرون؟ لا سجاد لا. بلش البصمة. بصمة شرح، شنو الباب؟ شلون تفتح الباب؟ شلون تفتح الباب؟ تعال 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 بس. يقول لك البصمة وكسرها كسر على العالم كلها تباوع عليهم. والله يومك زوين. البصمة طلعت بالقاع. ايش اسوي لك؟ كان قايل لك اكسرها. والله ما ابي شي بطرونك. خطيه وايد زوين خرب كشختهم. ليش زوين؟ راح يرحون الزفه بعد. راحوا خطيه يا علي. طبعا العالم كلها تضحك عليهم وهاي القاعة. درب اقف اقف، اجت بنين المسوي العيب، بنين المسوي والله. عباس ما عباس. العباس ابو فاضل، بس هسه ارجع. قدام العالم. والله.